السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده ان شاء الله هنستعرض مع بعض مرطب الهواء من بلاك اند ديكر. هو مش بس مرطب للهواء، هو كمان بيستخدم لتعطير البيت. بجد جهاز هايل جدا، وكمان حجمه خفيف، تقدري تحركيه من مكان لمكان بكل سهولة، وطريقة استخدامه سهلة جدا وبسيطة، يعني هو مش معقد ابدا. تعالوا نبدأ نشوف الجهاز مع بعض. طبعا احنا شفناه واحنا بنفتحه. ده الغطا بتاعه، تمام. هو على وضعية معينة، يعني ما ينفعش ان هو يركب بأي وضعية تانية، هو ليه وضعية معينة. العلامة اللي هنا دي بتبقى قدام، بتبقى أمامية كده، تمام. من فوق هنا القطعة دي اللي بنستخدمها، بنحط فيها زيت نعطر بيها الجو، تمام. هنشوفها برضو، نشوف ازاي طريقة استخدامها. تركب هنا في المكان ده، وهنا مجهز بحامل علشان نقدر ان احنا نشيله. ده فلتر لتنقية الشوائب من المية. وهنا المكان ده اللي بنحط فيه المية، بنعبي فيه المية. وهنا القطعة التانية اللي هو يعتبر الجهاز اللي هو الخاص بالتشغيل، تمام. يعني ده عبارة عن خزان المية، وده الجهاز الأساسي للتشغيل. هبدأ دلوقتي ان انا اعبيه بالمية ونشوف ازاي بيشتغل. دلوقتي انا حطيت المية طبعا زي ما انتم شايفين. عندنا هنا في المينيمم، وهنا الماكس. المية عندي هنا واصلة لحد النص تقريبا، تمام. تقدروا طبعا توصلوها لحد الماكس. عندنا هنا الباور ده للتحكم بمستويات خروج البخار، تمام. هنا الماكس، وهنا المينيمم. تقدري تتحكمي فيه بالكمية البخار اللي تخرج معاكي، تقدري تتحكمي طبعا بالكمية بتاعتها. هو بيشتغل وقت طويل جدا معاكي، ممكن كمية المية دي تكفي لساعات طويلة لتاني يوم. طبعا انا هقفله دلوقتي علشان انا عايزة اجرب معاكم ازاي نحط الزيت المعطر. طبعا في تحذير على الجهاز، ممنوع تخلطي الزيت بالمية، بخزان المية. الزيت بيكون لوحده فوق زي ما عرفتكم في المكان هنا، تمام. طبعا بتستخدمي العطور اللي انت حباها. انا بستخدم عطور بنافع زيوت خام. روايح عنده بجد حلوة جدا، جميلة. بس طبعا انت ايه بتحب على حسب استخدامك.
البخار بيكون يعني بارد شوية. طبعا تقدري تغيري اتجاهاته زي ما تحبي. استخدامه بسيط جدا جدا، ما فيهوش اي صعوبة تماما. في نقطة تانية حابة اقولها. بعد ما المية توصل للمينيموم، يعني المية بتكون خلاص انها الكمية بتاعتها انتهت اللي احنا حطيناها، قبل ما نحط مية جديدة هقول لكم نعمل ايه. عشان دي مشكلة في ناس كتير بتقع فيها وبتقول ان الجهاز ده فيه مشكلة، وهي ان بعد ما الجهاز بيوصل للمينيموم تمام، بيكون هنا لسه فيه بقايا من المية لازم نتخلص منها. بتشيل الجهاز تقلي بيه كده، بتفضي منه المية الزيادة. طبعا لازم تفضى كويس جدا قبل ما تحطي المية الجديدة، لانك لو حطيتي مية ولسه فيه مية هنا موجودة بيحصل ان المية بتخرج من الجهاز من الجوانب، فالناس بتكون فاكرة ان ده عيب في الجهاز. فدي نقطة مهمة حبيت ان انا اوضحها. بالنسبة للضمان، هو عليه ضمان 2 سنين، وكمان سعره بسيط جدا، ما يعتبرش غالي ابدا مقارنة بأجهزة تانية يعني. اتمنى اكون افدتكم بمعلومة عن الجهاز. ان شاء الله اشوفكم فيديو جديد على خير. السلام عليكم.